فلاح في الجبل مربي نعشتين و10 كلاب، صقرهم حشاكم سارق. مشى في الليل دبه دبه، شافته الكلاب جو يجوا، الحجر اللي يطبس عليها يلقاها لازقه في الجبل التحريكه. لا مالا ولد حرام يربط في الحجر ويسايب في الكلاب. راجل كبير في السن عمل accident حشاكم تشل التحريكه. لا ايس منه طبيب. نهار حطت عليه ذبان على خشمه نشها بيدو، شافته الفرمليه مشت تجري للطبيب، قالت له يا دكتورك الشايب اتحرك. كيفاش؟ قالت له راهي حاطط عليه ذبان على خشمه بعدها بيدو. قال لها مالا دواه سهل، مستقبلا ذبانه صباح، ذبانه نص نهار، ذبانه في الليل. واحد عنده حكه في ظهره ديما مقلقاته، ثم بلايص كيما الناس الكل ما ينجمش يحكها، ما ينجمش يحكها وحده. جا لخوه قال له حك لي ظهري، دار له من تالي قال له هنا لا، وين هنا لا، اهبط لوطه شوي، دور على اليمين، marche arrière، بوه تعرفش كيفاش، شيء موش هذا الساس. صور لي مربع في ظهري ورقمه من 1 حتى 20. قال له سيء سيء، حك لي تو رقم 13. واحد جاب زوز توام قالوا له واش باش تسمي الاول؟ قال لهم مفتاح، والثاني مفتاح، الاثنين مفتاح. هاي قال لهم ما باش كي يضيع واحد نلقى الاخر. راجل مربي معزي يدلل فيها خير من ذرية، حتى التلفزة على ذمتها، تغرمت ليه بعالم الحيوان والافلام وخاصة برنامج دليل كملك. نهار مال منها حب يبيعها، هزها للسوق، الجا الاول قال له تاخذش فيها 100 دينار. هزت راسها المعزة قالت له أنا أرفض سي الكاف. عندي ولد عمي ذكي برشا، نهار مشى هو وصاحبه صيدوا في جبل، صاحبه جبد لوقيده باش يشعل سيجارو، العرف الاول طفى، الثاني طفى، الثالث شعل. قال له شبيك يا ولدي؟ ما من الاول شعلت العرف الرابع انت. قال له صاحبه برجولين نحب نصيد ارنب عندي ياسر عليها. العادة دي هي تحبش تجيك الارنب وانت قاعد في بلاصتك. قال له ماذا بيا؟ ريتك الشجرة ذيك؟ قال له شفت، توقف وراها وتقلد صوت السفناري. خليقة دخل الطباخ طلب كسكروت وخرج به لبرا. جا صانع للطباخ قال له رد بالك يا ودي هذا راهو يرجع يعبث بينا اصل. هي قال له شنو الحل؟ قال له الحل تخرج الفريجيدير. وش مدخل الفريجيدير؟ قال له تحب تمنع يلزم نخرجوا الفريجيدير لبرا. على الظالمين مين عملوا هكا خرجوا الفريجيدير لبرا. دخل سي الخليقة شنو؟ حاط لي موسلام في الكسكروت تحب تقضي عليا اليوم نهارك. قال له صار انت هو اللي عندك موسلام في الكسكروت؟ اي نعم. صح عليك ربحت فريجيدير. شايب حب يكري صالة متاع افراح، طلب عليه مول الصالة مليون. قال له ولد عمي العريس والعروس راه معلومات. واحد مغروم طفلة لكن هي مش حاسة بيه. نهار عملت له تليفون قالت له عبر لي على مشاعرك. قال لها كان هدفي في الحياة أن أكسب حبك، أن أكسب ودك، ولكن يا للخسارة لما تحقق الهدف حسبوه تسلل. طلعت يا فجري بدري ما وش كنت استنى فجري. بري بري يا برقوقة بري، راني برقوقة بقى فوق في بالي بيك بنت البرق الله ما فينا. لا ما نجينا مراقد لا لا. هي دافع الله ما كان أعظم. بري بري يا وحش السرا وبروقة. ها بنتي اسكتي لا تلمي علينا الجيران يسخلوني مت. حتى انت تعرف الفن، ما العالم لا يجمع يمن بيا، يعدوني عباد، يعدوا فيا على التلفزة وعلى الراديون وعلى الجريدة. دخلت لديار الناس الكل بدون.